أنا كمواطن عراقي أطالب وزير الصحة الدكتورة عديلة حمود بتعميم كتاب على جميع مستشفيات العراق عاجل عاجل، ترفع جميع قنان الأكسجين من غرف المرضى وتضع بدل لأحد الشهداء من السرايا في سامراء حتى مريضنا يستنشق الغير بدل الهواء. والآن مع كلمة المرشح الشيخ المهندس محمد ريسان محمد المحمداوي، فاستقبلوه بتصفيقكم الحار. توكلت على الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الرسل والنبيين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ونعم. قال تعالى في محكم التنزيل: بسم الله الرحمن الرحيم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العلي العظيم. هذا الكلام البليغ كلام رب العالمين، إنما هو تنبيه إلى أن كل عمل نعمله وكل قول نقوله لديه رقيب عتيد. إذن يجب التنبه عند العمل في أي شيء من شؤون الحياة الشخصية والعامة. يجب التدقيق على مدى مشروعية هذا العمل. إذن بما أن عملية الانتخابات هي قضية مصيرية تخص شعب وبلد ووطن، علينا أن نكون دقيقين من كل الجوانب في الاختيار، من باب اختيار القائمة والأشخاص. ونجد أن المرجعية قد خطت لنا الخطوط الرئيسية التي نختار على أساسها، عندما قالت كلمتها: المجرب لا يجرب، وتعني في ذلك هو تغيير القيادات وليس الأفراد. فعند تغيير الوجوه للأفراد فقط وبقاء القيادات نفسها يعتبر ضحك على الذقون. وعليه من باب التكليف الشرعي والتكليف الوطني يجب علينا أن ننبه الجميع نحن كمواطنين، ولا نؤطر أنفسنا بأطر بالية كالحزبية أو الطائفية أو القومية أو العشائرية، فهذا ما يريدون لكي يعودوا للسلطة ويتسلطوا على خيرات هذا الشعب ومقدراته. أنتم الأمل وأنتم أهل لها، لذلك أطالبكم اليوم بوصف ابنكم أن تكونوا على قدر المسؤولية وتثقفوا الجميع، لأن أغلب أهلنا مواطنين بسطاء، فلا يغرونهم ببعض المغريات البسيطة والتافهة ليختاروهم. يجب أن نتكلم مع الناس بلغة بسيطة ونوضح لهم آلية الاختيار. يجب اختيار قائمة تكون جديدة بكل معانيها، لم تشترك في الحكومات السابقة وفي النهب أموال هذا البلد ودماء العراقيين. وعليه يجب اختيار قائمة سائرون، لأنها أمل المحرومين، أمل الفقراء، أمل الكادحين. إنها للعراق، لأنها قائمة عابرة للطائفية، عابرة لكل ما يبغون.
لأننا إليهم سائرون وعلى الله متوكلون. بإذنه تعالى سنكون عند حسن ظنكم، ونطالبكم أن تكونوا معنا كتف بكتف على كل المستويات، لأن الانتخابات في هذه المرحلة يجب أن تكون ثورة، وستكون ثورة باشتراككم جميعا. فلا نريد من يتخاذل أو ينكر إنه جزء من هذه العملية. فعندما نتقاعس أو نترك لهم المجال سوف يعودون. وبما أن التغيير أصبح حاجة ملحة، لا نريد أن نغير بطرق أخرى، لأننا مللنا الحروب والأزمات والحروب الأهلية، فمن أزمة إلى أزمة، والبلد لن يستطيع التحمل أكثر من ذلك. فلنجعلها ثورة بنفسجية سلمية لقلع الفساد والفاسدين بأصواتكم الشريفة. ولا أريد أن أطيل عليكم، لأنكم عشتم معاناة هذا البلد، لأنكم أساس وجوده. أقول قولي هذا وأسأل الله الموفقية للجميع، وأريد أن تعاهدوني أن تختاروا الأصلح بغض النظر عمن يكون، بل يجب أن يكون الأصلح، لأن وصول الأصلح إلى مصدر القرار هو فوز لجميع الشرفاء. فأريد أن أسمع صلوات محمدية لنصرة المصلحين بحق محمد وآل محمد. أقول لكم كلمة أخيرة: عليكم التغيير، عليكم التغيير، عليكم التغيير، وعلينا الإصلاح بإذنه تعالى، والله الموفق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وشعبك مزهرية تجمع كل الورود، ماكو طائفية، خيمة قبال خيمة تسوي لك عزيمة، الجفوف الكريمة تسابق علي.